السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اللهم لك الحمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير واحد الخريجه هكا للخبازه. غادي ناخذ واحد التويب ديال واحد ال commande ديال واحد السيدة، ان شاء الله يا ربي تيسر، وبغات تشوي به هكا داك اللون سماوي ان شاء الله، ولكن بغات الفوقاني جليلبه ان شاء الله تكون في المليفه، وبغات القفيطين ان شاء الله غادي يكون في الكريب. وان شاء الله يا ربي يا ربي، راكم عارفين صعيب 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 باش تلقاهم بجوج بنفس اللون، صعيب بزاف. ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم السيد اللي غادي نديكم من عنده كنتقدم من عنده صراحة. شحال من مرة كنوحله هكا في اللوينات كنمشي عنده، صراحة كيعتقني. هذاك الشيء علاش قلت ان شاء الله يا ربي تيسر. غادي نشارك معكم هكا المحل ديالو، نخلي لكم الرقم ديالو وكلشي والانستغرام الى اخره، وان شاء الله داكشي يعجبكم. عرفتم ما شاء الله دخل واحد التويبات كيحمقوا، دوك الياقوته imprimées بديك الطبعة ديال جلد الافعى، وكيكون هكا ديريه تحتيه وديريه فوق منه. المهم خليكم مع la vidéo، داكشي غزال فن كيحمق يستحق. وجاب واحد الثوب ديال le lin فن فن، انا ما خلاش ليا العقل. كاين le lin كيدير 200 درهم الكوبو، شي حاجة غزاله، ولكن هذا عاوتاني زايد شوية في la qualité، داير 350 درهم. اقسم بالله تيحلف ليا قال لي تنبيعو ب 400 درهم، ولكن هكا الناس اللي غادي يمشي يجيو عنده ان شاء الله من الطرف ديالي غادي يبقى لهم ب 350 درهم، ولكن عنده حبات قلال، توب qualité زايدة بزاف البنات. وان شاء الله خليكم مع la vidéo. انا صورت لكم غير بعض التويبات ان شاء الله، لان ما كانش عندي حتى الوقت. من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم الا عجبكم هكا les vidéos، الا عجبكم حتى التويبات وهذا، الناس تقنيط راه هاد السيد هذا راه كاين في الخبازه، سيروا عنده تقداو عنده الكريب غزال فن والاثمنه مناسبة. راه كنت مشيت مع واحد السيدة تقدات من عنده دوك التواب ديال التكاشط، والله العظيم الا ما الاثمنه مناسبة. انا والله ما واخده من عنده حتى شي درهم، راه ربي شاهد عليا سبحانه وتعالى. ولكن التويبات ديالو زوينين هكا، وصورت ليه. وما نكذبش عليكم ما تنبغيش نصور لشي واحد هكاك وما يكونش عندي الرسوم، راكم عارفين. والله يحفظكم ليا. انا دائما هاد القناة هادي ما غنحط حتى شي واحد ما يستحقش، فهمتوني، باش ما تبقاش شي حاجة على رقبتي. هادشي اللي كاين، وخليكم معايا ان شاء الله تتم ديال la vidéo. صافي هنايا وصلت للخبازه. هانتوما شوفوا الدنيا راها خاوية، لانني مشيت تقريبا مع الوقيته ديال الظهر. جهاد مشى قاري مع الوحدة، وصافي الزيت باكر ديتو عند الام ديالي، وصافي جيت هنايا للخبازه. انا غادي نديكم ان شاء الله للمحل ديال السيد، وغنوريكم ان شاء الله بالتفاصيل. واخا ماشي ما بينش لكم صراحة التويبات كاملين زعما، غير هكا لقطات ان شاء الله، ولكن من بعد نرجع لكم. شوفوا اول حاجة غنبدا لكم بها هي التويبات ديال الخيط. هاد الوقيته هذه هي زعما ديال التويبات ديال الخيط، ما شاء الله فنين، la qualité غزاله، حمقوني، خاصة هادو اللي مقطعهم هكا بحال هكا. راه كاين 2 متر ونص، كاين المهم كوبوات زوينين. وصراحة ننصحكم البنات اي خيط خديتو كما كانت la qualité ديالو من الاحسن تفزقوه بالماء ويبات هكا، يبقى منشور هكا تينشف مزيان، وعاد فصلوه ديك الساعة، لان ضروري واخا يكون زعما la qualité مزيانه راه كينقص واحد سنتيم جوج بحال هكا هكا باش تفاداو. شوفوا هاد les deux pièces هادو بحال هكا، هاد التحتاني راه داك حرير زوين. هاد الحرير هذا انا صراحة ما تنحملش الحرير، ولكن هادو اللي كيكونوا هكا مزوقين imprimés كيكونوا زوينين البنات، خدموا حرير واعرين طايح الثوب ديالهم. بالنسبة للاثمنه الصراحة ما تكرهمش كاملين هنايا، وتا انا مع الزربه نسيت ما سولتوش الصراحة والله العلي العظيم. انا غنخلي لكم ان شاء الله النمرة ديالو دايزه في الشاشة، وحتى الانستغرام ديالو هكا الا بغيتو تدخلوا. ان شاء الله وتواصلوا معاه. شوفوا هذا اللوين هذا بالضبط غزال، واحد الموف فاتح بارد بزاف، لا بحال الترابي فاتح، voilà ماشي موف، سمحوا لي، غزال كيحمق. وبالنسبة لهاد التويبات هادو اللي صورت انا على ضمانتي وعلى حسابي. شوفوا هذا عاوتاني هاد الزواقه فيها اللوينات بحال هكا، تمنيت زعما لو كان زعما الحمد لله، اللهم لك الحمد على كل حال، ربي كل حاجة كيعطيها لينا في وقتها. كنت نشري لكم هاد التويبات هادو كاملين، ندير لكم deux pièces غير خفاف هكا، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله يا ربي. من بعد غادي ندير لكم ها هو التويب انا اللي خديت، من بعد غادي نوريه لكم ب les détails. الحمد لله لقى ليا داكشي اللي كنت كنقلب عليه، لقيت نفس اللون ديال الكريب هو نفس اللون ديال المليفه، الحمد لله. هانتوما عنده المحل ما شاء الله في الالوان والالوان. لا سمعتوا شي صوت انا راه كندير لكم دابا المونتاج في الليل، وباكر راه متكي حدايا. شوفوا لي هذا اللي بغيت نوريكم، هذا غادي يورينا اللوينات ديالو كاملين ان شاء الله. غير تبعوا معايا la vidéo البنات وغادي تشوفوا الالوان اللي فيه كيحمقوا والله العظيم الا ما لون كاين السيفلون و la qualité زوينة. هذيك راه ياقوته imprimée، فهمتوا البنات؟ راكم عارفين الياقوته كيكون فيها هكا واحد ال brillant كيطلق شي شوية، ولكن راه ما تيتحيدش كامل البنات، فهمتوا كيفاش كيتحيد؟ غير كيطلق غير واحد شوية بحال هكا. وانا صراحة déjà خدمت بالياقوته زوين، يدار هكا قفيطين، ما بطبيعة الحال ما يتلبسش يوميا، كيتلبس غير هكا في المناسبات، كيكون مجموع تيحافظ على داك الصقلي اللي كيكون فيه بحال هكا رقيق، فهمتوني؟ هنايا جيت كنصور لكم جوهره الصيف ديال العريسات ديال الحاج ان شاء الله، كيحمق هادشي هذا. وفي نفس الوقت اللي بغى شي حاجة ان شاء الله سكرينيها هكا ويتواصل معايا. بغيتو نتقدى لكم ونصيفط لكم، ما عندي حتى شي اشكال بصفة نهائية. بغيتو نتقدى لكم ونخدم لكم الراندا، راني معلمه، مرحبا بكم اللي كيشوف اول مرة القناة ديالي. اللي بغيتو ان شاء الله انا معكم، والله يحفظكم ليا يا ربي. وإلا وصلتوا حتى لهنايا عافاكم ما تنساوش داك الضغط على داك ال j'aime البنات، باش هكا الناس ان شاء الله يشوفوا القناة ديالي. والحمد لله اللهم لك الحمد يا ربي. شوفوا لي الخيط كندور ونسول ونقول ليه هذا جوهره غزاله فيها لوينات مبردين، عنده حتى الكمخه البنات. بالنسبة للكمخه شفت بزاف اللي كيتشكاو منها الصراحة، ولكن راه فيها وفيها، فهمتوني يا البنات، فيها وفيها. انا صراحة ما بقيتش كنخدم بها، الا بغات شي وحده جابت الثوب ديالها نخدموا ليها ما عندي حتى شي مشكل، ولكن زعما باش نوض نتقدى انا خصني نمشي عند، فهمتوني يا البنات، la qualité المزيانه زايد الثمن الصراحة. بحال دابا هاد لولا ها نتوما الطبعة هادي بحال هكا. دابا باش يعرفوا qualité première qualité ديال le lin، ياك زوين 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 واعر 100% خيط هذا ما فيهش كاع تيبين ما والو ما شاء الله غزال. الله تطلع هماويه، راه اللوين ما باينش في التصوير ما شاء الله، غزاله غزاله. فيه اللوينات واعرين تبارك الله. هذا اللون في هذا بحال الطوب ما شاء الله، بحال زيتي بارد. اييه زوين. ها نتوما اللي بغى شي حاجة يكوموندي البنات، ولا اجيو عنده راه كاين في الخبازه. جو عندنا الا جا شي حد من الطرف ديالك راه نديرو ثمن زوين ان شاء الله يا ربي. راه نخلي الرقم ديالك ديال التليفون ونطاكي الانستغرام ديالك ان شاء الله. هذا راه le lin وغيدير لكم ثمن زوين ان شاء الله. وفيه العبار وافي هذا، حتى الا كان شي انسان شي وحده غليظة يقدر شي حاجة راه يجيها تبارك الله العبار ديالو. هذاك الشيء اللي كاين. لا زوين عجبني فن تبارك الله واعر. نحاول نحل لك شي واحد باش يبان لك مزيان، واخا نشدك ماشي مشكل. صافي تبارك الله غزال غزال حمقني داكشي. قلت لك انا جبدو ليا على طومبي ديالو زوينة البنات. شوفوا فيه واحد هنايا imprimé واحد الزواقه منه فيه، شوفوا زوينة بزاف كي كتجي ما شاء الله. يجي اللون في اللون يتخيط بخياطه خفيفة هكا، رنده خفيفة ولا طراسن خفاف، يجي غزال ما شاء الله. ها نتوما وكما قال لكم راه العبار وافيه البنات، العبار وافي تبارك الله، ما يجيكش جلابه هكايا مزيانه. ها نتوما شوفوا ما شاء الله غزاله تبارك الله، جلابته واعرة. شوفوا بالنسبة les couleurs راه فيه اللوينات كاملين تبارك الله، اللوينات مفتوحين واللوينات مغلوقين. ها نتوما ركز لكم على الالوان هنايا، راه ما باينينش البنات مزيان هنايا في التصوير، راه هكا مباشرة راه احسن بزاف. مرحبا. ها نتوما الا عجبكم هكا شي لون تواصلوا معايا هكا ناخذ لكم نخدموا لكم، او لا اجيو عنده خذوا من عنده نيشان ان شاء الله. جاو عندي من الطرف ديالك راه عندي لهم ثمن الله يحفظكم. قولوا لي غير بيت فخامة البنات. مرحبا والله الله يكبر بك اخويا، الله يسهل عليك. وهذا وريني هذا شفتو البارح في الانستغرام عجبني بزاف. شوفوا البنات الياقوته. واعر هذا، راه الياقوته imprimée، هذه imprimée زوين زوين زوين. هذه كتجي جليل باش كتجي كتجي زوينه. شوفوا وحرير خفيف، والحاجة الزوينة اللي فيه راه ما تيبينش، راه واخا هكا خفيف رقيق ما تيبينش، ما تيبين ما والو. انا كيعجبني الثوب اللي كيكون تبارك الله كاع الوينات فيه اللوينات ما شاء الله هكا كلهم الوان ترابيه زوين ما شاء الله غزال. اللي كيعجبو هاد الطبعة هذه ديال راه هي اللي دابا هي جلد الافعى ياك. زوينة عجبتني. هما اللوينات ديالها كاين هاد ال vieux rose هذا هانتوما deux pièces، ماشي deux pièces، deux pièces تجي تحت جلابه زوينة هكا تجي روعه بصح تجي ما مطلياش، ما تلقاش بنادم لابسها ولا. لا عجبتني، شفتو البارح في انستغرام عجبني. هانتوما هذه soit ديرها هذه هي الجلابه وهذا هو القميص، ولا دير العكس. دير هذه هي القميص وهذا هو الجلابه، دير العكس. داكشي اللي كاين لان ما تتبينش خفيف، واخا تلبسيهم بجوج خفاف ماشي تخايل. هذا ما راه عارفين déjà الياقوته راه ما شاء الله الناس خدموا بها وشكروها زوينة في الخدمة ديالها. انت هذه عاوتاني هذا راه ماشي بحالو، واخا كيبان بحالو. شوفوا هذا راه شكل لا كاين اختلاف، كاين اختلاف. شوفوا هذا راه بحال بيج ديال القميص. وهذه الكمخه، كمخه خفيفة هذه، ماشي ديك الكمخه الثقيلة ولا شي حاجة، غزاله بزاف ما شاء الله زوينة. دوزو عندو البنات، راه بالنسبة للكمخه راه كاين بزاف اللي لقاو فيها مشاكل. هذا السيد هذا راه عنده la qualité المزيانه، غير قولوها ليه ان شاء الله. والله الا مرحبا، عطيهم شي حاجة اللي تصلح لهم، الله يكبر بك اخويا. ها انت فهمتي باش الواحد يتقدى ويعاود. والله الا مرحبا، حنا عندنا الهدف هو ان client يمشي ويرجع عندنا، ماشي يمشي ما يرجعش. شو هذا غزال، هذا زوين واحد واعر. شوفوا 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 زوين بزاف. عطيت والله الا التصوير ما عطيش حقه نهائيا. شوفوا فيه واحد الموديل هكا بعينك، ماشي هي التليفون، التليفون ما عمرو يعطيك اللون. التليفون ان شاء الله ويتصلوا بك باش تنعت لهم بالضبط المحل. راه كاين في الخبازه البنات. هاد الزنقة بالضبط شنو سميتها؟ زنقه 30. هذه زنقه 30. حنا جينا حدا مولين الببوش، فاش تيكون مو السعديه ديال الببوش. معروفة مو السعديه داكشي بصح بصح. و en face مع الخياط الطنجاوي عاوتاني، طنجاوي الخياط طنجاوي. كاين هنا مول المكياج اتواب وديع الزاكي. صافي اخويا الله يكبر بك ان شاء الله. الله يرحم والديك اخويا. انا راه ما كنمشيش عند اي واحد، انا مجربه سلعتك ومخيطه ما شاء الله الثوب. ها انتم انا راه واخده من عنده تبارك الله مليفه. وشوفوا الحاجة الزوينة البنات، بحال دابا داك العام كنت كنبقى نقلب على المليفه وعلى الكريب. عرفتي راه مستحيل، شبه مستحيل تلقاي الكريب مع اي حاجة بغيتيها تخاطر. والله الا عجباتني والله، راه عرفتي مسكين مشى الصباح هو تيقلب لي عليها. مرحبا بك. بصح راه كما قلتي دابا شحال من وحده كتبغي دير مثلا المليفه والكريب ما كتلقاش. بالك بحال ثوب واحد، هذا ثوب واحد، هذا مليفه. شوفوا كي دايروا la qualité البنات، شي حاجة زوينة كناخذ من عنده بعيني مغمضين كنخدم لكم. والله يحفظكم يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين. عاوتاني بغيت تخدميها حتى بالكريب عاوتاني، هذه دير كيبغي مثلا simple في ال imprimé. انا نوريك بحال يجي زوين بصح. انا معاك غزالين هذوك. عطيني حتى البوردو راه تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. كاين عاوتاني اللي تيبغي مثلا simple في ال imprimé. انا من عشاق هذا اللون هذا، هذا غزال، هذا ال vert eau تيبغي داك اللون خضيضر هكا زوين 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 بزاف. بوردو عاوتاني هانتوما هذا راه tendance هذا الكرونه حتى هو والشبيبي. هذا الصيف هذا خرج الشبيب بزاف. ها انتوما شوفوا هذه فنه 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 البنات غزاله. اجيو عندهم راه كيبيع deux pièces، كيبيعها بوحدها، كيبيع اللي بغيتو اللي بغيتي نعطيوك، ما عندناش مشكل. عاوتاني هذا واحد الترابي فن غزاله، حضارية هذه غزاله غزاله deux pièces. عندك شي حد مثلا عزيز عليه بغيتي تهلا فيه شي cadeau ولا شي حاجة top شي حاجة بصح داكشي اللي كاين والله الا. شوفوا الالوان، سمح لي صدعتك ولكن هادشي ما شاء الله يستحق والله الا يستحق. شوف ديال العشاق ديال ال noir عاوتاني ما شاء الله ما شاء الله. كاين هذا باش كريمي، هذا زوين، هذا فاتح. شوفوا العشاق ديال الالوان الترابيه الفاتحة les couleurs pastel زوينين بحال هكا ما شاء الله تبارك الرحمن. حنا تنحاولوا ما كنوفروا كاع الوينات. شوفوا عاوتاني هذا غزال، هذا ال marron حتى هو راه tendance، حتى هو راه خارج حيت لان من ال dégradé ديال الكرونه. زوين زوين الله، هذا العام راه tendance بصح غزال غزال. صراحة اللوينات كلهم كيجيو زوينين، الواحد يختار اللون اللي كيجي معاه ويرتاح فيه. اللون اللي تيرتاح ليه اييه ما شاء الله. شوفوا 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 هكا ملي غيسرحهم البنات، شوفوا كي كيبان غزال. حمقني حمقني. اللي عجباتو شي حاجة بغى يتقدم عنده او كنعاود نتاكد لكم راه الثوب غزال على حسابي البنات la qualité. ها انتم راه انا كنتقدم من عنده، ولا عجباتكم شي حاجة سكرينيو ونتقدى لكم ونخدم لكم ان شاء الله. اي حاجة بغيتوها كاين الله يحفظك. والثمن عاوتاني ثمن مناسب، الثمن اللي غادي يناسبك اختي. جماعة عندنا مرحبا. زوين زوين بزاف. شوفوا هذا ال mélange هذا جا رائع. لا ما شفتهمش لا صراحة. زوينين زوينين. وهذا الشيء اللي كاين البنات ها انتم.